وإعلاميون وفنانون. من سنة 1975 وعمدى سنين عديدة كان في بين اللبنانية قاسم مشترك. هل تذكرون هذا الشعار؟ في العيد السبعين للجيش اللبناني تعود هذه الألوان إلى ذاكرتنا، ألوان تلونت بأخرى بعد 70 عاما لتصبح هكذا. الجيش اللبناني جامعنا المشترك. وحده الجيش حافظ عليها. سياسيون، فنانون، إعلاميون شاركوا في حملة الجامع المشترك القاسم المشترك، وكل على طريقته أهدى الجيش في عيده ال70 كلمات من القلب علها توفيه حقه. صار اللي فرقونا بهال70 سنة وانت اللي بقيت جمعنا. بعيدك بقول لك منحبك واتكالنا عليك. 70 سنة مش كافي لنهني الجيش. حيبقى الجيش على مدى الدهر هو عنوان السيادة والاستقلال والكرامة. كل سنة وهذا الجيش قوي وشامخ. عب الدنيا من حروفك، شرف، تضحية، وفا. عيد على لبنان، عيد الكرامة وعيد الاستقلال وعيد السيادة. الشيء الأكيد والثابت أكثر هو أنه لا دولة من دون جيش. لازم كلنا نكون مع الجيش اللبناني، منه ضروري نحمل سلاح حتى ندافع عن الوطن. ألمنا هو سلاحنا. السنة مثل كل سنة بعيد الجيش بنقول ينعاد عليكم لكل العسكريين بالجيش اللبناني بالشرف والتضحية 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 والوفاء. راسنا فيكم مرفوع، كل عيد وانتم بخير، كل عيد وجيشنا بخير، نحن فخورين فيكم. نحن بنعتز وبنفتخر انه عندنا مؤسسة عسكرية ما بحياتها فرقت بين لبناني ولبناني آخر، كانت دائما متماسكة رغم كل التحديات. كلنا معك ودائما معك. كلنا معك، كلنا معك. من العام 1975 إلى 2015، نعم تغيرت الألوان، تغيرت الظروف، تغير الأشخاص، ولكن تعددت الألوان وجيشنا واحد.